وليد، توا المراة اللي حكيت لنا عليها ما قابلتنيش، فهمتني؟ انت قلت بكري تخرج، ما قابلتنيش. باهي. وليد، اخف juste غادي في الشمس، هنا في الشمس. اقف لنا لهنا. هنا. C'est bon. C'est bon، اخف في الشمس، في الشمس. صحيح. صحيح. donc اجا خلينا نعملوا راي وخلي الناس ما خليها هذه تعدي. تو المراة ما قابلتناش، فهمتني؟ وهو سبحان الله ربي يبعث اللي طلعوا معانا déjà، فهمتني؟ اللي طلعوا معانا déjà، خويا شو نقول لك، وضعيات لازم نقرروا شنو نعملوا. انا من رايي ما نجموش نسالوا على دارها وين، منين طلعها انت؟ نطلعها من حي الفتح، من النهج اللي خرج هذاك على حي الفتح. تو غادي معناتها. انت تنجم تطلعها دار؟ نسال سي جعفر، نسال، ان شاء الله ربي يجيب لنا السواب. توكلوا على ربي، نمشيو. شنو رايك؟ باهي. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. عاش. صباح الخير، صباح الخير. هاني جاي، هاني جاي. هذه لاباس عليك؟ لاباس. لاباس عليك؟ لاباس، لاباس. تفضل. هاي هاي هاي، ندخلوا. تفضل، مرحبا بيك. هاي، تفضل تفضل. مش مصدقة. مرحبا بيك، مرحبا بيك، مرحبا بيك. هاي. تفضل تفضل. لاباس عليك؟ أما وليد تطلع معاكم نقل الجماعي، هو اللي نعتنا على دارك، فهمتني؟ وصلنا وهنا وصلنا، قال مستانس تطلع معاه واحد، فهمتني؟ حبينا نحكيو معاك، ما نعطلوكش احنا تو، فهمتني؟ كان تحب غدوه نتقابلوا، فهمتني؟ ونحكيو، وان شاء الله ثم كان خير. ان شاء الله. باهي؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله باللطف عليك. لاباس؟ الحمد لله. فكرية ما نجمش نحكي لكم برشا عليها، على خاطر هي وحدها حكاية، دموعها ما تقفش وتفاصيل حياتها يتكتبوا رواية.